تفضلي يا أنسة، لوين؟ مرحبا، أنا جاي أعمل ال test اللي طالبينه. بهذا اللبس؟ مو معقول يقبلوكي وانتي هيك. ليش شو بلبسي بقى؟ غبي. مرحبا. مرحبا. الآنسة جوي. أنا. تفضلي، صار دورك. الله يتقبل منا ومنكم. جمعة مباركة يا شيخ. جمعة مباركة، الله يتقبل. الله يتقبل. جمعة مباركة. الله يتقبل منكم. كيفك أخ حلمي؟ الحمد لله، كيفك شيخنا؟ الله يبارك فيك يا شيخي. عم حسن شو عم تعمل؟ لولاك أنت ابني كان وقع بمصيبة وما طلع منها بحياته. ايه والله. الله يبارك فيك ويحميك يا شيخ علي، الله يحفظك. الله يحفظنا ويحفظكم عم حسن. جمعة مباركة. جمعة مباركة. جمعة مباركة. علي، مو لازم نحكي؟ ما في شي نحكي عنه. يعني أنت برأيك ما بيكفي يا علي؟ إمتى رح ترجع لنا؟ هالشي مستحيل. سيفدا أجيلماز؟ أنا. تفضلي. عم تمزحي معي؟ تفضلي لهون. لا، اطلعي على هي اللي هون، شوفيها انت. انت برأيك شو فينا نعمل فيها؟ لا مو ظابطين، ما عاد بدي اشوف هيك صور. طيب. هذا هو الوش، الوش اللي عم ندور عليه. ليكو، شوفوا. شو اسمك؟ سيفدا. سيفدا أجيلماز. لفي شوي. بترجعي بعد أسبوع ومنوقع العقد ومنبلش الشغل. شو يعني؟ انتو اخترتوني لإلي؟ ايه. عم تحكي عن جد؟ ايه نعم. أنا بتشكرك كثير. آسفة، أنا آسفة، ماني مصدقة، من الفرحة تحمست كثير. إيه يا بنات، الاختبارات خلصت، ما عاد بدنا حدا، شكراً لكم. كيف يعني؟ ما بصير هيك، شو هالحكي؟ ما بصير هذا الحكي، شلون جابونا لهون؟ إيه والله أكيد دافعة. ما بصير هذا الحكي، شو هالحكي؟ مبروك عليك، تستاهلي. ما بصير هيك. كثير فرحت، شكراً لك. ألف مبروك.